كنشوفوا اليوم داير الوقفة احتجاجية امام الجماعة الحضرية لتطوان، يعني الملابسه القضية انتم سكان اقامه المنار في شارع مسجد الامة، كتحتجوا على شي فرن فتح الابواب ديالو اسفل العمارة ديالكم. دابا على من كتحتجوا بالضبط؟ كنحتجوا على معمل مصنع سبقنا تحت العمارة، ماشي اللي كنحتاجوا. صبح معمل، حنا شرينا باش نسكنوا، فجأة أصبح المعمل الساكنة تحت. حنا ماشي سكان، حنا ضحية المنار، ضحية إقامة المنار، صبحنا ضحية. صبح معمل تحت العمارة، ديك المعمل شنو كينتج؟ ديك العمال اللي كيعطيو بأن مع شحال من عامل تما شنو كينتج؟ حنا ما خصنا اللجان كتجي وكتشوف شنو كاين، ولكن ما كتعباتش معنا وما كتشوفش المعاناة اللي كنعانيو. ملي كنشوفوا معمل شنو كيكون معمل؟ شنو كينتج المعمل؟ شنو كينتجوا الفراران؟ شنو اللي كينتج؟ بلا ما نشرح. يعني من الاضرار اللي كيشكلها هذا الفراران. عندنا الدخان، عندنا الصداع، عندنا السخانه، عندنا ال ascenseur موقف شهر 9، شهر 10. عندنا ascenseur العمارة واقف. واقف. جات اللجنة وقفت لنا بان ما كيخدمش في السبع. لجنة الشركة ال ascenseur. ال ascenseur جات الوراق حنا تنهضروا عندنا شهر 3 هو موقف. يعني الشركة خلات المسؤولية ديالها شهر 10 يومين، حنا في شهر 1. عندنا الشهادة ديالنا، عندنا كلشي. كيجيو اللجان وكيثبتوا ما كاينش الضرر. حنا في ولادنا، حنا بولادنا بكلشي. يجيو اللجان يديونا ولادنا للطبيب ويفحصوهم، هذا اللي باقي خصنا نقولوا. حنا مستعدين ولادنا يهزوهم ويديهم للطبيب ويشوفوا الاضرار اللي لحقت يعني الاطفال. ان الحرارة ديال العمارة الدرجة ديالها طلعت. الدخان كناكلوه صباح وعشية، كنعسوا فيهم نوضوا فيه. اللباس الا كنشوفوا حتى راسنا شنو كنلبسوا نجم الدخان خارجين معاها. ويجيو نشوفوا اكثر من هادشي كنعطيهم الصور اللي يدخلوهم للدار. سمعنا ان البلدية يعني صيفطت لجان ورصدت خروقات، شنو كتقولوا في هذا؟ جاو اللجان، حنا ما كنشكاوش من التسمم. حنا انا تما ساكن 35 سنة ما حتى واحد ما حتى واحد مشوار، يعني حتى واحد ما قتل. حين تم الترخيص لهذا الفران هذا ما شواروش السكان. هنا كيوقفوها. ايوا وحنايا الدار ديالنا مشروكه مع اسمع، الدار ديالنا مشروكه معاها، ما كنمشيو ونجيو كنصيبوا الجيران خوها. وعلاش هذه الشهادة من شركة ازدهار اسانسور اللي هي مكلفة بالصيانه ديال المصعد عمارة المنار. المضمون ديالها انها كتخلي المسؤولية ديالها من اي ضرر يقدر يصيب المستعملين ديال المصعد، وكتقول ان هذه المسالة هذه كترجع يعني نظرا لارتفاع درجه الحرارة الواضحة للعيان والملموسه على مستوى ارضية مدخل المصعد وكذا الجدران المحيطة به. يعني المسؤولية دابا هنا شركة الاسانسور كتخلي مسؤولية بتاتا. وسمعنا ان البلدية صيفطت اللجان وجاو ورفضوا خروقات ورفعوا توصيات، يعني كيقولوا بان يعني شنو نتوما كتقولوا في هاد شنو كتقولوا في هاد اللجان اللي جات وخرقت اللجان خاصها تخدم الفراران كاملين، جينا عندنا الديار ديالنا. يعني كطالبوها انها تجي الديور ديالكم باش تلمس المعاناة اللي كنعانيوها. كتقولوا المواكب كاملين والفراران كاملين. حنا كنقولوا حنا كنكذبوا. السطح ما باقي لنا سطح، الحيوط ما باقي لنا حيوط، الجيران كيخويو وكيخلونا العمارة خاوية.